طريف فرد واحد اظن من دليم حكى لي اياها لطيفة الدليمة، حتى اذا يسمعون دليم على لطيفة حاسب. هو شايله درهم، جاء نازل للسوق مشتهي تمر، فقال له لو التمر والله انا عندي هالدرهم اريد اشبع بتمر. قال له ايه؟ يعني حاسب حساب، يعني ايش كثر ما ياكل يظل يعني معقول الشغلة، الثمن الدافع زين درهم ذاك الوقت. فبلش بالزهدي، اول ما بلش كسر بخاطره ابو الدكان، قال يجوز هذا ما يعرف التمر. قال فلان هذا خستاوي، هذا اشرسي. قال له ما يخالف، وتسلى ورا سله. فقال له عمي شنو سله ورا سله، هاك درهمك وقوم وامشي، اذا شغلتك بالسلال بعد هذه يعني الظريف اقول لك.